رب رزقني فاد عشق بس هو اللي في بالي، صار النفس مالي ما غرا يحلالي، خلانا اطير بلا جنح يمش حلو عطره، دللني كل عمره كلني تحت امره، كلني تحت امره. عيني عيني عافيتي وانفاسي، يا مالك احساسي وعيونك مناسي. عيني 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 شفت وياك ايام ما تتكرر بالاحلام، افرش عيني وتنام. عيني عيني ليلة ورا ليلة اشتاق لك، اطلب حياتي تهون لك، بحضاني وانا احن لك احن لك اشتاق لك. سلام حبوباتي ومرحبا بكم في قناتي، قناة احلام officiel. ما تنسوش تدعمونا وديرونا j'aime و les likes، هذه هي. ومرحبا بكم. اليوم جبت لكم واحد الحانوت ما شاء الله ما شاء الله، ارواحوا نوري لكم واش يبيعوا، يلا معايا. شوفوا قولوا ما شاء الله يبيع كلش، كل حاجة. شوفوا هادو تاع les anniversaires اللي حبيت تشري. انا في l'anniversaire تاع بناتي شريت من عنده وشبحت كي داروا في عمرهم عام. شوفوا عنده les services coiffeuse تانيت، عنده واحد الديكور بزاف يعجبني. même كي جهزنا الدار تاني شريت عليه. هادو تاع المصاحف، هنا تحطي الدراهم وهنا تحطي المصحف تاع الدفوع يعني. شوفوا ما شاء الله عجبوني les services coiffeuse. عجبني هذا ال doré وفيه ال argent، دير 1,300,000. اكيد راح يساعدكم يعني، مش راح يبيعها لكم بهذاك البخي. شوفوا تانيت عنده هادو تانيت الضو هادي، شوفي comme cadeau هايلة. انا déjà ديت منها cadeau. cadeau شابه. انا ديت وحده شوية في الكبار. عامليك ب les prix وكلش، يعني اللي تحب تجي تشري من عنده. كاين هادو تاني. واش عجبني شغل عنده عفايس تاع تدوهم كادوات، ما تقعديش تخمي، تجي هنايا تشري. شوفوا هذا شحال شباب، magnifique super. هذا جديد اللي جابوه، انا ما شفتوش من قبل. كاين هذا شوفوا عنده lustre، عنده les LED بال LED يعني. شوفوا هذا شحال شباب، ديروا فيه tisane هاوليك. شفتوا 190,000. وهذا تانيت تاع les fraises 190,000. شوفوا تانيت. قلت لكم كاين كيسان لاتاي هايليك. مش قادرة نهضر، انا شوية مبحبحه. هي ماني نوريلكم على جالكم باش تشوفوا واش كاين جديد. هايليك عندهم les cadres، عندهم الله يبارك. وكان ما نحبكمش يا بنات مانيش نوريلكم هكذا. ça fait plaisir انا وحده توري لي حانوت وتوري لي واش فيه وتوري لي les prix ديالو، تما نروح directement نشري. شوفوا تاع les cadeaux تانيت ما شاء الله. شوفوا لي تقول لي هذا الحانوت ما فيهش، ما نتفاهمش معاها. هذه beau ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله. كاين هادو تاع الكوزينات. voilà كاين هادو شوفوا هاي لك ب les prix. ها شوفوا هذا مصحف، هذا 475 وهذا 590. الكبير عليه شوية 725. لا كو دايرين 500، هذا الكبير وهذا 725 و25 الف. شوفوا كاين toutes les modèles. امليك miroir. يعني واش حبيتو ديروا في ديوركم. شوفوا شوفوني نوري لكم بال détail باش تشوفوا مليح. même هادو عنده واجدين تاع العرايس. هايليك تحبوا في ال rose في الغوج. عنده هادو الفيوزات صغيورين. لا يتحوس وما لقاتش تجي لهنا عالم الهدايا هكذا. هاي ليك 285 فيه في ال vert et le noir. هاوليك باكو مانيش قادرة نهضر بزاف parce que راني عيانه. رب رزقني فاد عشق بس هو اللي في بالي، صار النفس مالي ما غرا يا حلالي، خلانا اطير بلا جنح يمش حلو عطره، دللني كل عمره كلني تحت امره، كلني تحت امره. عيني عيني عافيتي وانفاسي يا مالك احساسي وعيونك مناسي، عيني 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 شفت وياك ايام ما تتكرر بالاحلام، افرش عيني وتنام عيني عيني ليلة ورا. بحضاني وانا احن لك، احن لك، اشتاق لك. ما حد مثل حبنا أبد، نيالي حبيتك، صرت أنا أبو بيتك وبقلبي خليتك، وعدنا ورود من السما كل الوقت يمهم، فدوى رحت إلهم يشبهوك غير أمهم، يشبهوك غير أمهم. علي علي يا أغلى الغالين، يا أجمل الحلوين، ماكو منك اثنين. عيني عيني علي علي غير النبض مالي، واسهر لك ليالي يا حبي وحلالي. عيني عيني ليلة ورا ليلة اشتاق لك، اطلب حياتي تهون لك، بحضاني وانا احن لك، احن لك، اشتاق لك. تعرف شعور لما تلتقي صدفة بحدا ما بيشبه حدا، لما فجأة تموت العجقة وحدك بتشوفها هدا. تعرف شعور لما تلتقي صدفة بحدا ما بيشبه حدا، لما فجأة تموت العجقة وحدك بتشوفها هدا. مش عم بقدر افهم احساسي شو عم يعمل، كل ما بقرر وقف عم لاقي حالي مكمل. مش عم بقدر افهم احساسي شو عم يعمل، كل ما بقرر وقف عم لاقي حالي مكمل. حالة ضياع احساسي بده يرحل، ما فيني قلة رجع لأني بحبها. يا ليلى يا ليلى لا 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 الحب غصب عنك ما بياخد إذنك، بلحظة واحدة بغيرك وبنسيك حتى اسمك. كل شي قرار إلا الحب غصب عنك ما بياخد إذنك، بلحظة واحدة بغيرك وبنسيك حتى اسمك. مش عم بقدر افهم احساسي شو عم يعمل، كل ما بقرر وقف عم لاقي حالي مكمل. مش عم بقدر افهم احساسي شو عم يعمل، كل ما بقرر وقف عم لاقي حالي مكمل. حالة ضياع احساسي بده يرحل، ما فيني قلة رجع لأني بحبك. مو انت ردت تروح وتتبرى من حبك، كيفك ترى الموضوع يا عمري راجع لك. تاري اختلاف وجوه هم تشبه القبلك. لو ناوي عالفرقة الله يسهلك، ولو ناوي عالفرقة الله يسهلك. إلى هنا وتنتهي عشرتكم المو حلوة، ما ظل بعد أبد أبد، كل من طلع ما يسوى، والعافني هو الخسر فضل علي سوى، والفوق فوق يظل ترى والجوا يبقى جوا. إذا راحوا شي يصير، وإذا راحوا شي يصير، اللي يروح خله يطير، أصلا حلو التغيير، وما حد بدون حد تعذبوا حال انهاد، كلش حلو نجدد طيبة الأمور تصير. تعبت أغير بيك وانت ما تتغير، واكبر بإنسان يموت إذا يكبر. لا تكمل المشوار بلياك راح أقدر، انهي الكلام وروح يلا لا تتأخر، انهي الكلام وروح يلا لا تتأخر. إلى هنا وتنتهي عشرتكم المو حلوة، ما ظل بعد أبد أبد، كل من طلع ما يسوى، والعافني هو الخسر فضل علي سوى، والفوق فوق يظل ترى والجوا يبقى جوا. إذا راحوا شي